علي او ابك، لكم فيديو جديد ماينكرافت. راح اسوي لي سلسلة ماينكرافت بالقناة، وان شاء الله راح تعجبكم. راح نكتب عليها يعني اسم القناة ونبدي. قول يا الله، الكتير اصبرنا مكان زين. زين زين، رجال ماكو كيف، ما شاء الله من البداية. والله ما حظ حلو. طبعا قولوا لي اذا تريدون يعني اواصل ولا يعني اتوقف. اذا اتوقف كل فيديو طبعا راح يصير مدة 9 دقائق او 8 دقائق، لان راح اتعب والله، اتعب لما اريد يعني ارفع الفيديو، اتعب. فما راح اسوي الفيديو هواي، واغلب اشياء راح اسويها خلف الكواليس، يعني ما احب اطول عليكم. يلا نبدي. اول شي نجمع cobblestone حتى نجيب الاغراض الحديد، لا مو الحديد، اسمهن الحجر. يجوز الحلقة الجاية أجيب وياي أخويا يصور وياي، يعني أحسها أحسن وحدك يعني تلعب ما أحسها يعني حلوة، فأجيب أخويا وياي إن شاء الله الحلقة الجاية. راح أعوفها، خلنا نصعد عليها. وين ال crafting؟ crafting نجيبها كاملة. كلن كلن كلن، بس بغى pickaxe. pickaxe. السيف حطه هنا، أنا لا السيف هنا، pickaxe هنا، أنا هنا، وال shovel. نطب الكهف نشوف. أنا لقيت نلقى فحم على مود الشموع. طبعا هاي إذا تسمعون صوت الجهال، أنا آسف. ما كيف كاذب، ما بي شيء. والله عيال بديت بحال، البارحة بديت، سويت عالم أنا وأخويا، طبينا بيه أول مرة spawn نلقى لنا كهف. إيش من كهف؟ مليان iron، فحم، redstone، هذا الأزرق ليستي ما شو اسمه هذا، ما حق التطوير، مليان. أحلى عالم شفته بحياتي، يعني على طول أول مرة أسمع. إيش حديد هو ده الكلام. بس هسه بس نجيب الشموع، نجيب شموع. عشان نشوف. ما راح اطب الكهف لان ما احب اضيع، ما اريد اضيع اول حلقة. لا لا لا، حقتي حقتي حقتي، وين رايحة حقتي؟ طبعا هذا ال iron اللي يعني المبتدئين في ماينكرافت لازم هذا تروح الكهف وتجيب هذا الحديد وتروح بالفرن تحرقه، يلا يطلع لك ال iron. يعني اول ما بديت بماينكرافت يعني كسرته، كنت يعني اباوع فيديوهات على ماينكرافت، قلت ليش ما طلع لي ال iron؟ بعدين باوعت زين شفتهم لازم تحرقه يلا يطلع لك، يعني لازم تحرقه يلا يطلع لك ال iron، ما يطلع يعني اول ما تكسره يطلع لك، لا لازم تحرقه. شلون تحرقه؟ تجيب فرن تقريبا 8 cobblestone وتجيبه، تجيب ال iron. بعد ما اريد اطلع من الكهف و انا اسف لان يعني الحلقات راح تصير يعني مدتها قليلة. والله خوش منطقة ابدي بيها، مع المنطقة والله ابدي بيها. الحلقة الجاية طبعا راح تشوفوني راح اضبط البيت، اسوي البيت اضبطه. هذا الفرن ايش قد؟ 2 3 9، لا 8، اي 8، 8. هذا الفرن ها تجيبه، بس فحم عندي، عندي فحم، نحط الفحم، نحط ال iron، ها راح يبدي يحرق ويطلع لي ال iron. وهاي كانت الحلقة اليوم، واتمنى عجبتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.